السلام عليكم. وحي استاذ علي. اشرف حبيبي. كل الهلا بيك عمو. يابا، احكي لنا ايش عندك، احكي لنا على هذا التشريب الاحمر، شنو هذا التشريب الاحمر؟ حبيبي الغالي، حياك الله، اهلا وسهلا بيك. والله عندنا هذا التشريب الاحمر شيء ترند، درجه اولى، رقم واحد. اكو بيه مناسف واكو بيه مواعين. هذا التشريب الاحمر طبعا يجي قوزي، لحم غنم قوزي. هذا شوف شوف هنا، هذا الضلع. هذا بس مال غنم يصير ما؟ هذا بس مال غنم، هذا تشريب الاحمر بس غنم. زين، شنو هاي اللي مسويها اخضر واحمر، شنو هاي؟ والله شوف، هسه ناس، اكو ناس تقول هذا مليان فلفل، مليان نوم بصره، مليان كذا، بس هذا كله ما ينطي طعم الا يسوي طق، يلا ذاك الوقت ينطي طعم. فاحنا يعني يقول العين تاكل قبل الذم، صح؟ بيش النفر تبيعوه؟ هذا الماعون ب 8000 دينار. زين، من يجوك العالم انت؟ والله من كل مكان يجوني، من المحافظات، من اقليم كردستان، حتى السواح من خارج العراق لازم يجون يزورون تشريب ابو رحمه الموصلي. موقعك وين؟ موقعنا موصل، شارع الجمهوريه، مقابل مصرف جيهان، مقابل الاحصاء. من مطعم؟ تشريب ابو رحمه الموصلي.